بعد غيابك على مجموعة CSS في المباريات الفارطة، نلقاوك ممكن أساسي في مباراة اليوم. والله كما قلت انت معناتها توحشت برجولية، توحشت ال terrain، توحشت اللعبه، كما اي joueur معناتها يحب يلعب ومقلق كما يلعبش. ان شاء الله معناتها ناخذ فرصتي معناتها في اقرب وقت. je sais pas معناتها demain titulaire ولا مش titulaire، المهم معناتها في ال groupe، وان شاء الله معناتها نجم نعطي ال plus معناتها لجمعيتي والجمهور اللي هو يجي يتفرج على الماتش ان شاء الله. علاش التيجاني كان غايب على اللقاءات الفارطة؟ والله انا جيت retard في ال préparation، ماك شفت معناتها هما déjà كانوا مش شهر ونص في stage، وانا جيت retard مع المشاكل اللي صاروا عمناول معناتها مع ال club وواحد، جيت retard. تو معناتها نحس روحي في forme، ça fait معناتها ça fait au moins plus de 3 mois نترينا تو، وان شاء الله ناخذ فرصتي ان شاء الله. عندك شي message لل public CSS؟ والله ان شاء الله يبداوا معناتها معايا كما قلت لك، معناتها معايا ومع الجمعيه، معناتها كي العاده حضرت على ماتشوات، ريت كيف دازوا مع ورا جمعيتهم، و c'est le plus important، معناتها كي يجوا le rôle نتاع deuxième homme، هما c'est le plus important.